Bien, donc, nouveau paragraphe, les variables. Bien, بالنسبة لهذا paragraphe très très important حيت bien sûr أي programme C++ ضروري غتحتاج les variables. OK. Bien sûr هذاك الشيء علاش هنا غنتعرفوا على أي حاجة متعلقة بلي variables. Bien, donc définition. Une variable est caractérisée par son nom composé de lettres ou chiffres, commençant par une lettre, son type, précisant la nature de cette variable, sa valeur qui peut être modifiée à tout instant. Bien. دونك شنو هو فاريابل هو واحد يعني كيتكون من اسم. اوكي. دونك شنو هذا الاسم كيفاش كنصاوبوا الاسم كيتكون من حروف وارقام متفقين ولا غير حروف ولا بيان سور ولكن عندنا واحد الشرط ان الفاريابل الاسم ديال الفاريابل دائما كيبدا بلاتر يعني كيبدا بحرف ما عمرو كيبدا برقم كيبدا دائما بحرف. بيان وبيان سور والتيب ديالو دونك التيب ديالو كنديرو قبل من الفاريابل يعني كنكتب التيب ديال هاد الفاريابل اللي غنتعرفوا عليهم من بعد دابا. اوكي. دونك التيب عاد من بعد كنكتب السميه ديال الفاريابل وبيان سور والفالور ديال هاد الفاريابل يعني واحد الفالور كياخذوا الفاريابل ولكن كيتبدل في كل مره. اوكي. بيان يعني كيتبدل يعني شنو كنخص الفاريابل واحد المتغير يعني شي حاجه اللي كتغير يعني ماشي كونستانت شي حاجه كتغير يعني كياخذ فالور في واحد اللحظه ومره اخرى ياخذ فالور اخر يعني هذا هو المعنى ديال الفاريابل متفقين. دونك نتمنى تكون الفكره وصلت. Bien. Donc, durant l'exécution d'un programme, à toute variable est attachée une adresse, nombre entier qui indique où se trouve stocké en mémoire la valeur de cette variable. Bien. شوف معايا مزيان. يعني بروغرام قبل ما كي ليكزيكسيون ديال اي بروغرام بيان سور فاش كديكلاري حتى واحد الفاريابل اشنو كيوقع هاد الفاريابل كياخذ واحد لادريس. اوكي. بحال اللي قلنا ان هاد الفاريابل كيسكن في الميموار يعني فاش كيسكن يعني عنده واحد لادريس وعنده واحد العنوان دونك هذاك لادريس كيكون عباره عن نومبر اونتي يعني ماشي بالضروره غتلقى اونتي يقدر تلقى اونتي وي ولكن كتلقى محول للباز اخر يعني باز سواء يقدر يكون بالاوكتال ولا بالهكساديسيمال ولا بالبينير كنتمنى تكونوا ضابطين لي باز. اوكي حيت مهمين بزاف. اوكي يعني الا ما كنتوش ضابطينهم عافاكم سيروا شوفوا بيان سور بروميير كور بيان سور في لانفورماتيك اللي هو الكوداج. اوكي الكوداج دونك راه كاين. اوكي دونك شوفوا بيان سور شنو كنقصد بك اي باز وكيفاش كنحولوا من الباز للباز. اوكي بيان سور عندنا لي باز عندنا الاوكتال عندنا الهكساديسيمال عندنا الديسيمال وعندنا البينير. اوكي بيان يعني تو سامبلومون هنا كيقول لك نومبر اونتي يعني نومبر ابارتيان ا ان. اوكي بيان هذه هي لادريس. بيان دونك يعني ستوكي اون ميموار يعني كتخزن في الميموار. اوكي يعني هذا الفاريابل كي ريزيرفي في الميموار واحد البلاصه دونك تو سامبلومون هذاك الفالور اللي كياخذوا هذاك الفاريابل كيمشي كيتحط في هذيك البلاصه تو سامبلومون متفقين واحد الكاس كيتحط فيه هذاك الفالور. بيان بيان دونك دابا غنتعرفوا على لي تيب دو باز. دونك بروميير تيب هو لو فيد. Le vide, tout simplement, يعني في البروغرام ديالنا كنكتبوا void. Void, c'est-à-dire aucun variable ne peut être de ce type. يعني ما كاين حتى شي variable بهاد التيب هذا. اوكي بهاد النوع متفقين. Void tout simplement كنستعملوه بزاف في لي فونكسيون. اوكي لي فونكسيون كنستعملوا بزاف هاد التيب هذا اللي هو void. Bien. Donc deuxième type les entiers. Entier par taille mémoire croissante يعني فاش كنقول entier relatif ماشي naturel relatif يعني appartient à z. اوكي relatif. Bien. Donc par taille mémoire croissante يعني كل عندنا trois types donc يعني عندنا short وعندنا long وعندنا int. اوكي بيان نبداو بيان سور بالشور. شور ستوكي سور 2 اوكتي دونك فاش كنقول اوكتي ان اوكتي راه كيساوي 8 بيت. ان اوكتي كيساوي 8 بيت. شنو كيقصد بالبيت؟ بيت كل بيت كتخزن فيه واحد ولا زيرو يعني تو سامبلومون اي حاجه يعني في الاورديناتور ما كيفهمش ارقام او اي حاجه الصور اي حاجه. اوكي كيفهم لو بيت يعني اي حاجه كتحول الاوكتال او لا باردون البينير كتحول البينير والبينير شنو كيكونوا فيه الارقام كيكون فيه غير 0 و 1 يعني تو سامبلومون هذاك البيت كل بيت كيكون فيه سوا 0 سوا 1 تو سامبلومون قلت لكم ان واحد اوكتي كيساوي 8 بيت. واحد اوكتي كيساوي بيت كنعاودها. اوكي بيان دونك بالنسبه للشور واحد تيب اونتي كيستوكي بيان سور سور 2 اوكتي. اوكي 2 اوكتي bien sûr c'est-à-dire 16 bits. ok donc les valeurs qui connaissent bien sûr entre les valeurs يعني moins 2 puissance 15 à 2 puissance 15
موان يعني لي فالور بيان سور هما كتبتها لكم شويه صغيره تما هي بيان سور موان 32768 ا 32767 بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا يعني لي فالور لي زونتي كيكونوا اونتر هادوك لي فالور اوكي نيجاتيف و بوزيتيف راه كنقول بيان سور فاش كنتقصد اونتي ابارتيان زد يعني غولاتيف اوكي bien. Langue stockée sur 4 octets. 4 octets, c'est-à-dire 32 bits. 32 bits. Donc, il y a une valeur qui est محصورة ما بين moins 2 puissance 31 à 2 puissance 31 moins 1. يعني bien sûr, tout simplement, هذاك النمبر شوية كبير. Donc, راه هو كاين entre parenthèses. Bien. فينالمون انت هو اللي كنستعملو بزاف اوكي انت كوانسيد افيك شور او لونغ يعني يقدر يكون بيان سور عنده نفس طاي ميموار ديال شور ولا طاي ميموار ديال لونغ على حساب سولون لانستالاسيون ديال البروغرام ديالك. مثلا حنا مثلا كنخدموا دابا بديف سي بلس بلس دونك بيان سور انت كيكون عنده نفس طاي ميموار ديال لونغ يعني 4 اوكتي متفقين بيان. دونك دابا نتعرفوا على تخوازيام تيب اللي هما لي ريال اوكي تيب ريال باغ طاي ميموار كرواسونت كذلك غنتعرفوا عليه. دونك عندنا فلاوت ودابل ولونغ دابل اوكي فلاوت دابل لونغ دابل هادو هما لي تخوا اللي غنتعرفوا عليهم. بالنسبه للفلاوت ستوكي سور 4 اوكتي دونك 4 اوكتي يعني يكافئ او لا ايكيفو ا 32 بيت 32 بيت بيان سور وقلنا كل بيت كيكون فيه 0 ولا 1 0 ولا 1 اوكي يعني اي حاجه مثلا عطيتيها بالفلاوت يعني ريال راه كتحول للبينير ما كتبقاش بفلاوت كتولي بينير متفقين بيان. وبيان سور بينير يعني 32 تو سامبلومون غتلقى هذاك النومبر الماكسيموم ديالو 32 يعني 0 1 غيتكون واحد الكود من 0 1 وغيكون فيه بيان سور 32 كاز متفقين. كنتمنى تكون الفكره وصلات. دونك بريسيزون environ 7 chiffres bien. Donc يعني bien sûr ما غاديش يفوت ليا 7 chiffres اوكي bien. دابل ستوكي سور 8 اوكتي يعني 8 اوكتي c'est-à-dire 64 بيت اوكي بريسيزيون environ 15 chiffres. دونك هنا كتلاحظوا معايا كيتزاد يعني فاش كنقول دابل حتى هو ريال ولكن الفرق ان بيان سور طاي ميموار كيكون زايد اوكي بالنسبه بارابور ا فلاوت اوكي بيان. دونك يعني كيكون عندنا 15 شيفر يعني نقدروا نديروا 15 ديال الارقام اوكي ok bien. Donc et finalement langue double stocké sur 10 octets c'est-à-dire 80 bits précision environ 18 chiffres. donc هنا bien sûr غيكون عندنا 18 chiffres يعني هو اكبر طاي ميموار اللي كيكون دو تيب ريال اوكي بيان. دونك يعني تيب ريال حنا كنا كنعرفوا غير فلاوت دابا راه كاين دابل وكاين لونغ دابل اونتي كذلك عندنا شور او لونغ او انت وبيان سور شنو الفرق ما بيناتهم هو طاي ميموار. اي فينالمون بيان سور غنتعرفوا على كاركتير كنكتبوا شار يعني في الكود ديالنا كنكتبوا شار ستوكي سور ان اوكتي يعني فيه ان اوكتي تيتادير 8 بيت اوكي يعني فالور دو موان 2 بويسون 7 ا 2 بويسون 7 موان 1 يعني تو سامبلومون يقدر الفالور يقدر يكون عباره عن فالور كاركتير يكون بيان سور اونتر موان 128 ا 127 بيان. دونك بيان سور هادشي اللي كاين في لي فاريابل ماشي شي حاجه صعيبه غتعقلوا عليا void short long int float double long double اشار سي وبيان سور لا طاي ميموار كل واحد راه بيان سور معروف اوكي بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا لي فاريابل بيان سور هادشي غنطبقوه في ليكزامبل اوكي بيان.